السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على الزوجة ديال وليد الركراكي، شكون هي ومنين الأصل ديالها. خليونا like الفيديو. شكرا لكم على المتابعة. الزوجة ديال وليد الركراكي اللي صدمت الجميع كانت معاه في المدرجات في المباراة الماضية اللي كان فيها المغرب ضد البرتغال، وما شاء الله ربحناهم ب1-0، كانت فرحة كبيرة. هنا كتشوفوا وليد الركراكي مشى للزوجة ديالو وبقى تيعنقها وتيسلم عليها، فرحان وما قدته فرحة. كتواجد حداها الأم ديالو وما شاء الله يعني مواتين مع بعضياتهم. شكون هي الزوجة وليد الركراكي؟ زوجة وليد الركراكي جزائرية الأصل. الخبر اللي صدم بزاف ديال الناس، كانوا كيعتقدوا بأنه وليد الركراكي واخد الزوجة ديالو فرنسية أو لا مغربية، ولكن الحقيقة أنها جزائرية. ما شاء الله متفاهمين مع بعضياتهم، الله يخليهم لبعضياتهم وتبارك الله عليه، يعني فرح المغاربة بزاف والله يكمل عليهم بالخير ان شاء الله حتى يرجعوا لنا بالكاس ونفرحوا مجموعين ان شاء الله.